الا عندكم راه شوفلور حصلتوا به ديروا به هاد la recette. chou-fleur نقطعوها على اربعه، نديروا معاها بطاطا، نخلوها تغلي، ملح فلفل كحل. كي تغلي نقطروها ونجو نعبزوها هكذا، نرحيوها مليح، نزيدو شوية viande hachée طيبة مع بصل ملح فلفل كحل. وعندي pâte à fromage تاع Le Paradis spécial sandwich بوراك، نديرو منها مغرفه كبيره، بزاف بنين. نخلطو كلش، نحطوه في moule تاع كراتان، نرابيو le fromage من الفوق، ندخلو يتحمر وراه واجد. بسم الله.